السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. في هاد la vidéo شاركت معكم وصفه البوراك اللي درتها النهار الاول تاع رمضان بال poulet، جا بزاف بنين. تبعوا معايا الوصفة. هنايا حكمت حبه بصله متوسطه، اشيتها ودرتها تتقلى في الزيت على نار قليله باش ما تنحرق لكمش toujours. قلوها شوية ومن بعد زيدوا لها poulet haché. انا هنايا poulet تاعي شريته صدر normal وانا اشيته في الدار. انا نبغي كيما هكا باش يجيني، باش نبغي نغسله في الدار وكاع يا وانتوما لا تبغوا كيما تبغوا. ودرت شوية تاع الملح، شوية فلفل كحل، هذا ما درت les épices باش نغاردي le goût تاع ال poulet تاع كل حاجة وحدها. وبديت نقلي هكا مليح مليح فيهم مع بعض، ومن بعد كي تقلاو زدت لهم سنة تاع الثوم. الثوم راكم عارفين يتماشى مليح مليح مع الدجاج. قلوا شوية هذاك الثوم تاعكم. ومن بعد زيدوا la crème fraîche. انا استعملت هنا crème liquide entière. نتوما اللي عندكم ديروا crème fraîche، ولا ما عندكمش كاع ديروا كاس تاع حليب ولا كاس ناقص شوية تاع حليب، زيدي له مغرف صغيرة تاع الفرينة، خلطيهم مليح بارد في بارد وضيفيهم للدجاج تاعك، خليهم وخليه يغلى باش يتقلك la sauce تاعك. و voilà انايا درت la crème ومن بعد زدت الفرماج، زدت الفرماج هذا fondu portion Vache qui rit. نتوما فرامج كيما تبغوها، زيدوا من هذا ولا تاع البيدويات هذاك ثاني اللي راه ينباع. هنا تاع البيدو ما كانش في فرنسا، بصح انا كي كنت في الجزائر كنت نستعمله. خلطوه مليح هكا حتى تتقال لكم la sauce تاعكم، يذوب الفرماج وطفوا عليها، خلوها تبرد مليح مليح باش تفرسوا بها البوراك تاعكم. voilà هنايا شوفوا بردت تقالت مليح. دروك نجم نستعمل، parce que كون تستعملوا la farce حامية في البوراك الديول تاعكم يتقطعوا لكم. صاي كي يتقطعوا لكم غادي نحلوا لكم في الزيت، يديروا لكم الشياط، يبداو يطرطق عليكم الزيت. المهم صافيكم عجب. وهنايا بديت نفارسي في البوراك تاعي. تبغوا ديروهم هكا بوراكات، تبغوا ديروهم des triangles هكا كيما البريوات، تبغوا ديروا غير نص ورقة تاع الديول وديروهم هكا كيجيو طوال ورقاق. انا مداري نديرهم هكا تاني يجوا شابين. voilà فرسوا كاع البوراكات تاعكم. انا تبغوا تخدموهم مع الصباح وتخلوهم على جهة شولا، غطوهم بال papier film ولا بال papier ولا هذاك البلاستيك اللي يجي مع الديول. ولا بالنسبة للقليان اللي ما يخرج لهمش البوراك تاعهم croustillant، يخرج لهم طري، toujours قلوا البوراك تاعكم في الزيت يكون ماشي حامي بزاف بزاف، والبوراك طيبوه على نار متوسطه ماشي قليله، قلوه كي ياخذ لكم اللون الذهبي في الجهتين اقلعوه. شوفوا كيفاش يجي croustillant، يجي بزاف شباب. جربوا الشيرات الوصفة وما تنسونيش abonner و like. à la prochaine vidéo ان شاء الله. سلام.